عجبك؟ كنتك ما ردت على حماتها بالتليفون. بجوز الموبايل ماله معها. لك وينه تقبر كنتك؟ يا ستي بجوز نسيانته بالبيت. كانت ردت بسمة لو كانت نسيانته بالبيت. معناتها نسيانته بالمكتب، يا اما عم ترقص مع جوزها وما سمعت الرنه. لا سيدي، شافت الرقم على الكاشف وما ردت علي. وانت شو عرفك؟ لك هي هيك عادتها، على طول بتعملها معي، مو اول مرة. طيب تفضلي على المطبخ، خدي عصاية القشاطة وروحي كسري لها راسها. فكرك ما بتستاهل؟ الله يعينك الحي على بلواه. لك حاجة لك خربي لها تفتح لها تفتح. خليها تفتح بقى لشوف شلون بدها تفتح. لا استاذ منذر، اسمح لي اذا بتريد، لانه التغيير لا يمكن يقضي على ثقافتنا واقتصادنا بشكل كامل، ممكن ياثر ايه، واذا ما كنا واعيين ممكن ياثر كثير. معناتها لشو بدنا بهالمعاهده؟ خلينا عايشين مثل ما عايشين ونحن بألف خير من الله. بس هذا الشيء ما صحيح ابدا. وين استاذ؟ ما جبت لي شوكه؟ على عين استاذ تمر. شوف يا استاذ، نحن قد ما حاولنا نتقوقع ضمن عاداتنا وتقاليدنا، لابد انه تجتاحنا العولمة، شئنا ام ابينا، وهذا الاجتياح بقدر ما نكون واعيين له رح يكون تاثيره ايجابي علينا. انا برايي، عفوا استاذ هادي، خلينا نستفيد من السيدة ماجدة باعتبارها مديره عامة لها احتكاك مباشر بالعملية الاقتصادية. تفضلي مدام. لك معقولة أنا دقيت يمكن الرقم غلط؟ حجرب مرة تانية. طيب شو رأيك بالخصخصة بسوريا؟ عفوا استاذ منذر، أنا مديرة عامة لمنشأة اقتصادية قطاع عام، يعني صعب علي شوي جاوبك على هيك سؤال، يا ريت تعفيني. طيب شو رأيك بتجربة لبنان وسوريا بمجال الخصخصة؟ شو بنا منذر؟ جايين نحضر عرس ولا جايين نسمع محاضرة اقتصادية؟ اعتقها للمخلوقة، اعتقها بقى. احكي لك شي كلمتين مع الاستاذ هادي، شو بقى؟ صار له ساعة قاعد وما حكى ولا كلمة، شاركوا. ايه اهلين اهلين استاذ هادي. اهلين. شو هادي؟ لهلا ما جابوا لك شوكة؟ ليش مستعجلين؟ السنة الجاية بجيبوها. لو سمحت، معقول هلا ما جبتوا شوكة للاستاذ هادي؟ شكرا تسلم. أنا ماشي. لوين؟ رايح على البيت. طيب عمل شوي بعد بعد شوكة. عدي انتي، أنا ماشي. ممكن أعرف ليش هيك سويت؟ على أساس حضرتك ما بتعرفي ليش. مهما كانت الأسباب، ما كان لازم تتصرف هيك تصرف وتحرجني قدام رفقاتي. أنت هذا اللي بيهمك، رفقاتك وبس، أنا مالي معنى، المهم رفقاتك. لك كل هاد لأنه الجرسون تأخر لجاب لك الشوكة، كل هاد. الشوكة مو هي المشكلة يا خانم. شو المشكلة لكان؟ رفيقتك وجوزها يا خانم عم يأهلوا ويسهلوا فيكي وكأنهم مو شايفيني نهائيا، وجوز رفيقتك الثاني بلش ياخذ ويعطي معك بالكلام وكأني أنا شي ترابيزة جنبه ولا كرسي فاضي ما حدا قاعد عليه. لك يا حبيبي الرجال كان عم يحكي بقضايا عامة، يعني كان فيك تشارك بالحوار، ليش ما شاركت؟ لما جيت لحتى شارك بالحوار قال لي لو سمحت يا استاذ خليني احكي مع السيدة المديرة العامة لانه هي على احتكاك اهم واعمق بالعملية الاقتصادية. سكتني مثل القط، قعدت واجت شغله الشوكة، 3 مرات عمل له الجرسون الكلب جيب لي شوكه، ما رد علي. مجرد ما قلتي له جيب شوكه مباشرة جابها. فهمتي وين المشكلة؟ فهمت فهمت حبيبي فهمت. خلص حبيبي روق روق ولا تعصب، ما في شي بيستاهل. بعدين مو اتفقنا ناخذ هالامور بروح رياضية وما نخليها تنغص عيشتنا وتاثر على حياتنا؟ مزبوط، بس ما اتفقنا اني اكون طرطور، ما اتفقنا اني اركض وراكي مثل كلب الشانلو، لك ما اتفقنا اني اكون جوز الست مثل ما بسموني رفقاتي. شوفي ماجدة، مختصر الحديث من هلا ورايح، اي دعوة بتجيكي ما بتاخديني معك، بتروحي لحالك. خلص حبيبي خلص، انا بوعدك اني ما عاد روح لمحل بنوب نهائيا. منيح؟ بس روق روق. مروق. شبكن؟ ليش صواتكن طالعة؟ شو بدك؟ تيتا اتصلت مرتين. أنو تيتا منون؟ تيتا أم هادي. شو بدها؟ ما بعرف، بس كان بدها تسألك سؤال. ليه ما أعطيتيها رقم الموبايل؟ أعطيتها إياه. أمك متصلة مرتين على الموبايل، الظاهر ما انتبهنا. تفضل شوف شو بدها. شكرا يا مدام، ما بدي الموبايل. بحب ذكرك إنه أنا عندي تليفون أرضي ومسجل باسمي وأنا بدفع فاتورته. مرحبا أمي، خير اتصلتي على موبايل ماجدة مرتين، شو في ماما؟ وشو عرفك إني اتصلت أنا مرتين؟ ماجدة شافت رقمكم على الموبايل. وليش بنت ناظمة أفندي ما رديت؟ ولا ما بتسترضي تحكي معنا؟ لا يا مو هيك القصة، بس نحن كنا بحفلة عرس وكان في ضوجة كتير، أنا ذات نفسي ما سمعت الرنة. خير شو كان بدك منها؟ كنت يعني كنت بدي أسأل الست المديرة العامة شو بتحب تاكل مع الكبة؟ سلطة ولا متبة؟ يا مو ما بتفرق، ما بتفرق، كل شيء من ايدك طيب. هلا نحن بدنا ندقق على الأكل، خلي لي اياكي، تصبحي على خير. كمان امي بتضحك علي، إيه ما بصدق متصلة فيي لتسألني شو بنحب ناكل. الله يعطينا خير بكرة. أنا ناقصني، بكفي هالمشكلة اللي فيها أنا ومرتي، كمان أمي. شو طلع بدها أمك؟ عم تسألنا شو بنحب ناكل جنب الكبة. أكيد مشان هيك عم تتصل، ولا مشان تقلنا إنه هي بتعرف نحن وين عم نروح ومنين عم نجي؟ عفوا يا مدام، لما بدك تجيبي سيرة أمي يا ريت تنتبهي على ألفاظك منيح. أنا ما بسمح لك تحكي عنها ولا تسيئي الظن فيها. حاضر، إن شاء الله ما أكون عم سيء الظن فيها. تصبح على خير. بدي أتعشى. ليش أنت ما أكلت بالحفلة؟ يلا نام خفيف أحسن لك، مشان بكرة تعبي بطنك من كبة أمك. جوعان. شو بدك تاكل؟ بيض. كم بيضة بدك؟ 3. بدك شي جنبه؟ بدي اياهم عيون، ما تخفيهم. حاضر. بدك شي غيره؟ لا سلامتك. الله يسلمك حبيبي. الفرق كتير كبير بين ليلة اليوم وليلة امبارح. يا ريتنا ما رحنا على العرس ولا صار اللي صار. ما هو حق هادي ينزعج. كيف أنا ما انتبهت عليه هيك؟ كان لازم أهتم فيه أكثر وخلي الكل يهتموا فيه. مو مشكلة، تاني مرة هيك رح أساوي. بسيطة. طمني، وإن شاء الله ما تعذبت كثير. لا الحمد لله. ألف الحمد لله. تاري الإنسان شو ضعيف، شو ضعيف يا أبو ربيع. نقطة دم مجمدة بالشرايين بتروحوا. معلوم. بتعرف يا أبو رامز، الإنسان مثل بني آدم، بس انقطع له راسه بيموت. يعني عريشك على السحنة، والله ضحكتني من قلبي. حلوة ما هيك؟ إيه ما قلت لي وإمتى إن شاء الله رح تساوي القسطرة؟ ما بعرف. لا شلون ما بتعرف؟ هي الشغلة الوحيدة اللي ما بتتأجل. أساساً يا أبو رامز ما كان لازم يطلعوك من المستشفى قبل ما يعملوا لك القسطرة ويطمنوا على شرايينك. هيك عملوا مع أخي لما اجته الجلطة من غير اليوم. هو إن شاء الله نحن رح نعملها، ما لنا حنتأخر فيها، بس ليتنشط أبو رامز شوي دغري بنعملها. على خير إن شاء الله. الله يجعلك بخير إلهي. أخي أبو ربيع، قديش كلفته القسطرة لأخوك؟ صدق ما بعرف، بس يمكن حوالي 17,000 ليرة. أخي أبو ربيع، شو صار مع ابنك بعدين؟ سافر؟ قريبا إن شاء الله رح يسافر. إيه الله يوفقه إلهي. يا حبيبي إذا طلعت ماجدة زعلانة من تصرفي امبارح بالحفلة معناتها رح تبطل تروح لعند أمي. ساعتها بتكمل معي. أخ. ايه حبيبي، امتى بتحب نروح لعند أهلك؟ لك الله يبشرك بالخير، امتى ما بدك عيوني. أنا برأيي إنه نروح شوي على بكير مشان نساعد أمك بعمل الكبة، حرام تعملها لحالها ما حلوة، بعدين بناخذ لهم شوية فواكه بطريقنا، شو رأيك؟ لك تسلم لي هالفريزة، أنا انفخي، إن شاء الله انفخي. شو بدنا بالحكي؟ مرة بتفهم، مو من قليل حطوها مديرة عامة. امتى بدك تمشي بالكبه؟ لك مو لتشرف كنتك بدر الدجا بالاول؟ بتشرف، بس انت بلشي فيها لحتى نلحق. هلا بخلص كل شيء، لا تخاف منلحق. ها اكيد هن. افتح الباب. تعمل اللي هقول لك عليه وتنفذه بالحرف الواحد. اعمل زي رشا والفونسو ما عمل. لك يا ميت، اهلين وسهلين، اهلين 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 يا حبيبي. مرحبا عمو، كيفك؟ شو اخبارك؟ مرحبا يا بي. لك يا ميت، هاتا هاتا هاتا. مرحبا تيتا. كأنه أمك ما عم تخليكي تيجي لعندي ما؟ لا تيتا، بس أنا مشغولة بالدراسة. الله ينجحك. لا والله لا والله يا أبي، شو هالحكي شو هالحكي؟ مرحبا مرت عمي، كيفك؟ شو أخبارك؟ الحمد لله. اشتقت لك كثير كثير من امبارح لليوم. العافية. حبيبة قلبي. قلت لك خلص أنا بشيله، شو هالحكي؟ مرحبا يا مو. شو مالي شامم ريحة شحمة، مالي شايف حشوة، وين الكبة؟ لتكوني غيرتي رأيك يا مو. لا تقبرني، أنا ما حبيت بلش فيها، خفت الكبة ما تعجبها لمرتها. يو مرت عمي ما أحلى هالكبة تبعك، ما تعجبني، إيه ما في أطيب من كبتك بالعالم كلياتها. لا لا بدون مجاملات، كبتك اللي أطيب، لأنه أنا وقت دقتها من 5 سنين لهلأ طعمتها تحت دراسي. تصوري مرت عمي من 5 سنين لهلأ أنا ما عاد سويت كبة بنوب، لأنه يعني طعم رشوة غليظة والله بدها شغل كثير. ايه معك حق، الموظفات ما عندهم وقت خاصة يوم الجمعة. كنتي حماتي يا حياتي، منيح لي ما بلشتي بالكبة تبعك، لأنه أنا بموت عليها وهيك يعني كثير حابة ساعدك فيها. قومي لنبلش. يلا. طولي بالك لترتاح لها شوي، بعدين بساعدك بالكبة. تشرب القهوة وهي عم تساوي الكبة. تعي الحقيني. ما قالت لك مرت عمي؟ تعي. وينك؟ ايه ايه مرت عمي، أنا نقعت لك البرغلات مشان ما تتعذبي، شوفيها. الله يسلم هالايدين يا رب يا مرت عمي، تسلمي. شوفيهم شوفيهم، تعي تعي. مناح هيك فشفشوا؟ ما بعرف مرت عمي، انت بتعرفي اكثر، فشفشوا ولا ما فشفشوا؟ شو رايك؟ هن لسه ما فشفشوا. لكن ننتظر شوي مرت عمي، شو رايك؟ لا فشفشوا فشفشوا معناتها بنبلش. ايوه تعي نبلش. لحظة، لك شو رح تساوي؟ مرت عمي عم جيب الماكينة مشان نفرك هدول مع اللحمة الهبره مشان يطبقوا مزبوط بالماكينه. لا لا ما بيصير بالماكينه، ما بيطبقوا بالماكينه، انا بفركهم بالايد مشان يطلعوا مناح. ايه بس يعني من هون والله بيطلعوا احسن، لانه بيندبقوا مع بعض اكثر يعني بالماكينه بيطلعوا عجينه يعني. ليش عنيدة انت؟ بالفرك بيطلعوا اظرف واطيب. ايه تعي فركي. خلص مرت عمي، لك انا لحظة شوي، اذا هيك بدك مو مشكلة، بس لالبس المريول دقيقة بس. البسي للمريول ان شاء الله. لو ثيابي مرت عمي حبيبتي. تعي فركي. تسلمي لي يا رب. يلا دقيقة، يلا بفرك مرت عمي، ببلش فركي. طيب يلا ايدي ما؟ ايه يلا هشيل هذا معي شيء. شلون مرت عمي؟ هيك بسم الله هيك اعملي هيك وعصري هون، هون عصري هيك، لانه انا ما متعوده الفرك بالايد مرت عمي. معك حق. هيك منيح مرت عمي الفرك؟ هيك خلصيني. يلا يلا هيك بنضل ساعة بعدين. يلا ما رح ساعدك، انا رح التهي بغير شغلة. تسلمي مرت عمي، منيح الفرك هيك مرت عمي؟ لك منيح فركي، ما بتعرفي تفركي كمان. ايه بفرك، يلا يلا عم بفرك، يلا مرت عمي والله عم بفرك. فركي. إذا نجحتي بالبكالوريا بدي أجيب لك هدية بتطير العقل. شو هي جدو؟ ما رح أقول لك عليها، بدي خليها مفاجأة. هادي هذا موبايلي، الله يخليك رد عليه إذا بتريد. طيب وين؟ والله وحملنا موبايل يا أبي. الو، اهلين وسهلين. لا انا جوز الست، الست المديرة العامة بتكون زوجتي، انا هادي. ها اهلين اهلين استاذ نضال. لخير صاير شيء بالمعمل؟ ايه ليك ليك رح اعطيك اياها. نضال بده اياك. يلا دقيقة دقيقة بس دقيقة. الو اهلين استاذ نضال، خير شو في؟ ايه طيب انا جاي فورا. عن اذنك مرت عمي انا مضطرة اطلع. والكبة؟ بحاول اني ما اطول، يعني شغلتين صغار هيك بالمعمل بخلصهم وبرجع. ايه لا تاكلي هم يا مو انا بفروك. لك هذا الفرق تقدر بخرج رجال، خرج نسوان. انا من ايام المدرسة كنت افركها فريك انا. يطور قلبي فوق. يلا عن اذنكم. مع السلامة مع السلامة. انفخي انت يا مو. خاطرك عمو. الله معك عمو، مع السلامة. الله يسلمك. وين هربت مرتك؟ يا مو شو هربت ما هربت، بإذنك سمعتي طلبوها من المعمل وفي شغل ضروري. في شغل ضروري؟ اليوم الجمعة بحق لها ترتاح ولا ما بحق لها؟ يا يامو يا يامو، هدول المسؤولين ما عندهم لا جمعة ولا أحد ولا عطلة ولا غير عطلة، متى ما استدعت الضرورة والوظيفة إنه يكونوا حاضرين بدهم يحضروا، مسؤولين هدول يامو مو مثلنا. هلا صدقتها لمرتك إنه صاير بالمعمل شيء فظيع وراحت مشانه؟ طبعا صدقتها يامو، ماجدة صارت من المسؤولين ما بتكذب، مو مثل الرعاع مثلنا بيكذبوا. يا هدهد الصغير، لسه انت صغير ما بتفهم بخبز النسوان. اكيد متفقه هي وهذا اللي اتصل فيها انه تفركها بسرعة مشان ما تفركها للكبه. يا يامو شو هالحكي، الله يسامحك. إيه مو هي اتصلت فيهم، هن اللي اتصلوا فيها، وشو عرفهم هن اللي اتصلوا اذا كانت نايمة ولا عم تساوي كبه؟ مسكين، ما قلت لك انه انت بكير لتفهم خبز النسوان؟ مرتك قصدا عملت هي الحركات مشان تفركها، بترجع بقى بتاكل الكبه جاهزة وكتر خيرها اذا قالت نايمة. يا يامو هلا انت مو بدك حدا يساعدك بالكبه، قولي لي شو بدك انا بساعدك، علي ما علي ما بخليكي تلقي شيء نهائيا، كله انا فرد بفرك معك بمعك، تقريص بقرص، شوي بشوي، شو بدك جاهز يا مو. لا انا ما بدي هيك. طيب شو بدك؟ امريني شو بدك؟ ما بدي شيء، بنستنى مرتك لتجي وبتساوي الكبه، شو عليه؟ بلكي طولت بنموت من الجوع. لا كل ما جعت بتاكل اطيب. يا بي احكي لك كلمتين. هادي انا ما دخلني، تصطفل منك لامك. تعي جدو لنلعب دق بصرة انا وياكي. ايه بس لا تغش بالختيارة ايش؟ لا بدي ايش بالبنت. ابي بايخة هي النكتة، لا تزعل مني، لعبوني معكم وقش بشو ما بدك. ابو رامز حبيبي صار وقت الدواء، روحي قوم اشرب الحبة عمري، قوم تفضل تفضل. ان شاء الله الهي فيها العافية يا حق. الله يعافيكي. ايه حبيبي، شو بتحب حضر لك مشان الغداء؟ شو رأيك تتصلي بماجدة وجوزها وبنتها يجوا يتغدوا عنا؟ والله اشتقت لبسمة. يا إلهي والله عمرك أطول من عمري، صدقني كنت رح أقترح عليك نفس الاقتراح. إذا كان اتصلي فيهم واسأليهم شو بيحبوا يتغدوا. حاضر. ما حدا عم يرد، بالظاهر ما في حدا بالبيت. اتصلي فيهم على الموبايل. طيب. ايه ماما، كيفك حبيبتي؟ أنا بالسيارة. لا لوحدي. معلش ماما خليها لغير مرة، ما رح نقدر نجي اليوم. لا لا ما في شيء، بس حماتي عازمتنا على الكبة المشوية. إن شاء الله صحتين وهنا. أصبح بكرة الغدا عنا ماما. إيه ما في عذاب، أبوكي مشتاق لبسمة. طيب حبيبتي، شو بتحبي حضر لكم؟ هادي بحب الملوخية من إيدك. لك تقبريني تكرم عينك وعين هادي، والله لا أعملكم أطيب ملوخية بالدنيا. أي تقبريني، سلمي لي على بيت حماكي، وخاصة حماتك خص نص. مع السلامة. طلعت معزومة عند بيت حماها، عزمتها بكرة. ايه الحمد لله منيح. يوه، على ايش عم تحمد ربك؟ كنت خايف ما اعزمهم؟ لا، بس عم بحمد ربي على اساس انه بنتك وحماتها متفقين وكل شيء على ما يرام. الحمد لله، ان شاء الله يضلوا هيك على طول. شو هدهد الصغير؟ مرتك صار لها اكثر من ساعتين غايبة، شو قصتها؟ وين بدها تروح يا مو؟ هلا بتجي. ايه معها حق، مديرة عامة لازم تتأخر بحق الله. لا يا مو، نحن امتى بدنا ناكل الكبه؟ ليش عم نستناها اصلا؟ اذا بدك بنبلش نحن فيها وبس تجي بتساعدنا. بابا اتصل فيها على الموبايل وسألها اذا بدها تتأخر ولا لا. هيك رح ساوي. ها فاتحتي الصفر يا مو؟ فاتحته. الو الو، مرحبا ماجدة، شو مطولة؟ لا حبيبي ليكني جاي على الطريق، 5 دقايق بكون عندك. شو؟ وين صرتوا بالكبة؟ عم تمزح؟ لسه ما بلشتوا لهلا؟ شو عم تنتظروا؟ امك بدها تطالع لي الكبة من راسي. ايه شو عليه؟ بعيني الله. سلام على هالعزيمة. وي شوش شو هاد شو هاد جدو؟ عم تشبه ختيار؟ لا لا شو اختيار؟ اي والله اختيار، بس تعرفي هذا قبل 40 سنة كان شب. ها اكيد هي ماجدة. عايزك توصل له الجواب ده وتخليه يقراه لو سمحت. ليش دخلتي؟ احكي لك انا كيف الوضع جوا؟ تمام. أنا آسفة مرت عمي، تأخرت غصبا عني. وبخصوص الكبة بلاها اليوم، بتعزمينا عليها وقت تاني، اليوم نتغدى حواضر أحسن. لا شو حواضر ما حواضر، صرنا عم نستنى لهالوقت مشان ناكل حواضر. لا بدنا ناكل كبه، هلا كلياتنا بنتساعد فيها بلمح البصر بتخلص وبتفقس كمان. مو شغلتك هي الكبه، شغلتنا هي الكبه، قومي الحقيني. يلا حكمت هلا بدك تاكل كبه يعني؟ لك ويني؟ جاي مرت عمي جاي. قولي على قامتي، اكيد الكبه رح تفقس على راسي. طيبة يا شوربة، الله يسلم الديات. إن شاء الله صحتين وهنا، ومطرح ما يسري يمري. شو رأيك نتصل برامز هلا؟ لا هلا ما بيصير لأنه بيكون بشغله من هون للمساء، إذا ما اتصل نحن بنتصل فيه. كمان بيصير. بتعرفي شو جاي على بالي؟ شو جاي على بالك حبيبي أمور؟ كبة مشوية. لا ايوه الشحمة ما بتسوى لك، هيك تعليمات الدكتور. بدك بعمل لك اياها بلا شحمة. ما بلا شحمة ما بدي اياها. تصطفي لك كل شوربة. شو هاي؟ يسلموا ايديك على الكبة بتنهدى لملوك. اللحام كتير متوصي بالهبرة يلي جبتها، مشان هيك طلعت الكبة طيبة. شو دخل الهبرة؟ الضرب على هاللي اشتغل الكبة. الله يسلم دياتك يا عمو. الله يسلمك يا عمو، تسلم. يعني أنا مالي فضل بالكبة، الفضل كله بيرجع لحماتي حياتي، لو ما وقفت فوق راسي قصدي جنبي وقالت لي اعملي هيك واعملي هيك ما كانت طلعت الكبة طيبة، ما هيك حماتي؟ هادي ليش ما قلت لي إنه امبارح معزومين على حفلة عرس انتو؟ ما بعرف يا مو، نسيت. لو قايل لي ما كنت زعجتكم أنا بالليل بتليفوناتي. مو مشكلة يا مو، لا تفكري بالموضوع، كلي كبة. ايه كنتي شو اخذتي لها على العرس لرفيقتك وقت رحتي؟ شو الهدية اللي اخذتيها؟ كان عندي خاتم قديم رحت اخذته على الصايغ، لمعته وحط لي اياه بعلبه جديدة نظيفة يعني هيك، وهديتها اياه مشي الحال يعني. يا بحضي كذابه. فوتي ادرسي كلمتين، اليوم ما درستي شيء. بكره كمان عطله بدرس. فوتي فوتي ادرسي يلا. حاضر. بابا ليش واقفة هيك؟ اسمعي كلمة الماما وفوتي ادرسي يلا. حاضر. يعطيكي العافية مشان غدا اليوم. ما تنسى تشكر لي امك على هالعزيمة المرتبة، الحقيقة تعبت فيها كثير، وجعني قلبي عليها. ما بعرف شو بدي اقول يعني، بس امي هيك عقلاتها بتعرفيها، لازم نتحملها شوي. بعدين امك شو لها علاقة شوهدة رفيقتي انا؟ شو لها علاقة؟ يعني ان شاء الله هديه كيلو ذهب، هي شو لها علاقة؟ ليش بتحشر حالها بشغلات ما لها فيها؟ إيه ما كان ضروري تقولي لها انك هديتي رفيقتك خاتم ذهب. ها؟ وشو بدك يعني الا لكان؟ اني اخذت لها خاتم 3 4000 ليرة لحتى تجيها الجلطة واتحمل مسؤوليتها انا؟ ولا لحتى تقول عني انه مبذره وعم روح لك مصرياتك؟ بعيد الشر عن قلبها تفي من تمك، لا تحكي هيك، شو جلطة ما جلطة؟ بتضل الحقيقة احسن من الكذب. بتعرفي امي شو رح تساوي لحتى تعرف الحقيقة؟ تساوي اللي بدها اياه، ما عاد تفرق معي. لا حول ولا قوة إلا بالله، بقوم من مشكلة بفوت بالثانية، بعدين معك أنت وأمي، إمتى بدكم تبطلوا تتناقروا؟ أنا ما بناقر حدا وأنت بتعرف هالشي، هي بتضل تناقرني وحاطة دقبة من ذهبي وكأني عدوتها مو كنتها. يا ماجدة بتضل أمي مرة كبيرة ولازم نتحملها، خلصيني بقى. إيه صحيح، على ذكر أمي، ماما عازمتنا بكرة على الغدا وعملت لك الملوخية اللي بتحبها. لك تسلم لي الأم وبنتها، وفعلا مثل ما بيقول المثل طب الجرة على تمها يقبرني البنت وأمها. أنا بتشارطني انه كذابه كنتك؟ شو اللي مخليكي متاكدة؟ شارطني. ما بدي شارطك ولا تشارطيني، تصطفل منها لرفيقتها، تهديها شو ما بدها. لك نحن شو دخلنا بهالشغلة؟ لك شلون شو دخلنا؟ ما بصير مديرة عامة عم تكذب، عيب. حياة، عيب عليكي تحكي عن مخلوقة هيك، لا تنسي انه هي كنتك ومرت ابنك. إذا ما بكشف لك كذبة ما بكون أنا. لك احكي مع رامز، دقي له بقى، خلاص نعست بدي نام. ايه بس لدور على الرقم. رقم جنب التليفون عندك. ها ردي. ها يقبرني يمكن هو. الو، اهلين ماما، كيفك؟ ابوك منيح كتير وصار يقوم من الفرشة ويتفتل بالبيت. لا تقبرني، ما عم يطلع برات البيت. انا منيحة كتير، انت شلونك؟ وشلون شغلك حبيبي؟ وينك تقبرني؟ إذا صار معك شوية مصاري ابعت لنا إياهم، بدنا نصمد لك إياهم ومستقبلا نشتري لك بيت. برافو عليكي. إيه مو مشكلة تقبرني، مو مشكلة. الله معك، روحي سلم على ابن عمك. إيه تقبر قلبي. شو قال لك، رح يبعت مصاري؟ لا ما رح يبعت. ليه؟ قال ابن عمه مسكنه عنده ومأمن له أكله وشربه ومصروفه ومعاشه عم يصمد له إياه، وبيستحي يطلبوا منه حتى ما يزعلوا. ما بيروح عليه شيء، ابن أخي آدمي وكويس وابن حلال. أنا فايت نام. آخ يخرب بيته هالأبو كمونة، بخربط لي كل المطبخ. العين تسفقة جحظنت عينا. ها كمشتها برغل. لك وين داحشهم؟ لك يخرب بيتك، أنا متأكدة بأيام عنا فريكة. لك وين داحش الفريكة؟ شو بدك تطبخي فريكة؟ لا ما بدي أطبخ فريكة. لكان ليش بدك إياهم؟ ليش بدي إياهم يعني؟ لازميني. دوري عليه هون هون هون، عندك بالمطبخ بشي خرستانة. لك دورت بكل الخزاين ما لقيتهم، قوم أنت فارت الطحين، قوم شوف لي إياهم. دوري منيح بتلاقيهم. أنا قلت قوم شوف لي إياهم، يعني قوم شوف لي إياهم. ها. تفضل، هاي الفريكة قدامي هون. ها قوام قوام، روح روح قوام، لحق حالك والبيت. ليش وين بدي اروح؟ ايه بدي اروح لبيت هادي انا. لك شو بدنا نروح انا عند هادي؟ امبارح كانوا عنا محلهم يشتاقوا لنا. ايه معلش، بس ما جاي على بالي الفريكة. ايه قلت لحالي بطبخ لها اياها، اما لانه ما بتعرف تطبخ لها اياها. لك يا حياة، بكره بعد بكره بيمرق لعنا هادي بتعطيه فريكات بياخذهم من على البيت. ما بيصير، انا بدي اروح اطبخ لها اياها. روح قوام بلا مجادله، روح. صلوات كانت زعلانة من ابنها. بربر بر، شو عم تبربر مثل الجوار؟ فهمني. عم بربر مع حالي. اوعى تصرعه. سيف المراجل حكم يروي حكم، سيفك بإيدك شاعر يروي ويكتب حكم. ولك سيف المراجل حكم حيو حكم، سيفك بإيدك شاعر. الله حي الزلمة. ها حبيبي عجل لك شوي، ما حلوة نروح لعند اهلي وقت الغداء، لسه بدنا نتحمم. انت مطولة؟ لا انا ماني مطولة، ها رح اخلص. انت روحي تحممي، انا بقيان علي مسح الشقفه، بخلصها وبفوت بتحمم. طيب حبيبي، انا ماني مطولة مثل ما قلت لك، بس انت خفة شوي. ايه الله يخليك. يلا حبيبي أنا فايتة أتحمم، ما رح طول. إيه؟ حاضر. يا ولد لف لك شال، يا ولد لف لك شال وتعلم شغل الرجال. شغل الرجال. ايه ايوه يلا جاي. شو هدهد الصغير صاير لفاية ومالي خبر؟ لا تفضلي يا مو، تفضلي تفضلي تفضلي. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلين ابي، اهلا وسهلا. لا تواخذونا بس عم نعزي، قصدي ماجدة عم تعزي، البيت قايم قاعد. اهلا وسهلا، اهلين وسهلين يا مو، لا تواخذونا. وين بدنا نقعد؟ شوفوا الكركبه، ها الطقس حلو اليوم، خرج نقعد بجنينه، مو هيك يا مو؟ تفضلوا تفضلي يا مو، تفضلي تفضلي. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. ما اهلا وسهلا. لك انت رجال، انت اخس عليك، اخس من بين الرجال، اخس. يا مو روقي ولا تزيدي علي، الله يوفقك، تفضلي ارتاحي. يعني تارك لي مرتك مسفوسه بالتخت وانت عم تشتغل عواضه بالبيت، لك عيب عيب هذا الشيء. يا يامو ماجدة مو مدفوسة بالتخت، ماجدة عزلت البيت كله وفاتت تتحمم، وأنا بس كنت عم لملم المماسة يعني. موت ولا أشوفك بهالمنظر. روح شوف إجاك الطلب، أوام روح ليكون في شي ناقص وما عملته. روقي يا مو، روقي يا مو، بروح وزارة الداخلية هي بدي رد عليها يا أمي. شوف شوف النبضات، شوف هيك عم يرفرف من قهري. يا هادي. ايه ماجدة، خير؟ مين رن الجرس؟ هي جارتنا نجاح. شو بدها؟ قال خلص عندها الملح، عرفتها شوية ملح. خلصت مسح؟ ايه خلصت. يلا أنا كمان خلصت، رح أطلع. ماشي، نعيما مقدما. شكرا حبيبي. والله ما استرجيت إلا إنه أبي وأمي اللي إجوا تتلبك. شو هالمنظر؟ الله لا يعطيك عافية. شو جبتي؟ جبت فروج وشوية فواكه. فروج واحد؟ ايه بتكفي لخمس أشخاص؟ يا حبيبي أنت لا تاكل هم، بعدين ماجدة وجوزها مو غرب عنا ومو جايين مشان ياكلوا، المهم عنا هي الجمعة. بس هن جايين على أساس عزيمة. لك تقبرني أنت لا تاكل هم، بإذن الله ما رح يقوموا إلا شبعانين. ميت أهلا وسهلا يا مو، ميت أهلا وسهلا. شو ست بدور ما خلصت حمامها؟ ليكون مفكرة حالها بليلة عرسها لساتها. لا خلصت يا مو، بس عم تلبس، راح استعجلها أنا. لك ابني اتركها على راحتها، اتركها على راحتها. اسكت انت سقف الحلق. نعيما ماجدة. الله ينعم عليك حبيبي، يلا فوت حمام بسرعة مشان نروح لعند أهلي. أول شو بدي أقول لك؟ قول حبيبي قول. شو؟ عنا ضيوف. ضيوف؟ مين؟ قول حبيبي مين الضيوف؟ أبي وأمي عنا. شو بون؟ قصدي شو بدهم؟ في شي خطير لا سمح الله؟ ما بعرف، ما سألتهم. يلا خلصي بسرعة مشان تجي تسلمي عليهم. حاضر. هي أكيد أكيد جاي تتأكد من قصة الخاتم. لك يا لطيف مع قواها. ها ليك ماجدة اجي. اهلين وسهلين. يا اهلين، اهلا وسهلا. اهلين، كيفكم؟ كيفك مرت عمي؟ اشتقت لك حبيبتي، حبيبة قلبي. ايه باين. كيفك عمي؟ شو اخبارك؟ الحمد لله عمو، الحمد لله. ايه ما حكيتي لنا، ان شاء الله عجبك شغل اللفاية الجديدة؟ هادي قبرني ما في منه، خصوصا هالايام هي صاير عم يساعدني بشغل البيت. شو تجاكرت انا؟ عم يساعدك بشغل البيت ولا عم يحمل حمل عنك؟ بعيني شفته هي هو نازل بهالقشاطه وبهالممسحه وعم يشعط بهالارض. يا يامو انا قلت لك انه ماجدة قبل ما تتحمم كانت عم تقشط معي. إيه لا تاخذني نسيت. قوم قوم ابنه لوديع، قوم نادي لبسمه. حاضر يا مو. بابا بسمه، يا بسمه تعي كلمي تيتي. اهلين مرت عمي. اهلين عمي. الله يرضى عليك. الله يخليك يا رب، تسلم. مرحبا جدو، مرحبا تيتا. اهلين بسمة حبيبتي، شلونك تقبريني؟ منيحة. حزري يا بسومة شو جايبت لك معي أنا؟ شو جايبة؟ أكلة بتحبيها كثير. شو هي؟ أكلة فريكة. يسلموا إيديكي تيتا. ايه بس أنا ما بعرف أطبخ فريكة. طبعا بعد ما صرتي مديرة عامة يا بعدي ما عدتي تعرفي تطبخي شيء. بس ما ولا يهمك تقبريني، أنا هلا بطبخ لك إياها. امتى بدك تطبخيها؟ هلا. لا لا انت لا تتعذبي مرت عمي، بكره بخلي جارتنا تطبخ لي اياها. نجاح. بلا نجاح بلا رسوب، انا موجوده، انا اللي بطبخ لها اياها. بعد نص ساعه بتلاقي هيك اكله فريكه. قوم ابو هادي، قوم وديع، انتتر لعند اللحام وجيب لي موزات يكونوا طرايا من خروف فتي، مو مشنتر، مو هرش مثلك. قوم تحرك. لا يا مو لا تعذبي لأبي، عنا لحمة بالفريزر، لحمة خروف فتي فتي. هادي حبيبي تعا معي شوي. ايه قوم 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 شوف مرتك شو بدها، بقصد مديرتك، بقصد يعني يلا بلا ما اكمل، قوم شوف شو بدها ليكون شي ناقصها، قوم تحرك. يا ام هادي عيب الحكي، عيب. لا تتدخل بيني وبين ابني انا، فهمت؟ وديع. هدي يا مو هدي. خير شو بدك؟ سلامتك ما بدي شيء. بعرف شو بدك تقولي، إذا بدك هلا بقوم بقلعهم ها مشان ترتاحي. أيوه مشان تغضب عليك أمك وتعملنا جرسة إلها أول ما لها آخر وتبهدلنا قدام اللي بيسوى واللي ما بيسوى. طيب شو بدك يعني أعمل؟ لا تعمل شيء حبيبي، خليك قاعد مثل ما أنت. إيه على الأقل فكر معي شو بدي أقول لأهلي. بسيطة، قولي لهم طلبوكي من المعمل بدهم إياكي في شغلة ضرورية كثير وما رح تقدري تغدي عندهم، ما بتصير. بلا حبيبي بتصير. صيرية لكان ومضينا النهار على خير، خلص غير مرة حبيبتي بنتغدى عند أهلك. حاضر رح أصيرها بس كرمالك. لك يسلم لي الرايق، دخيل دبديب الرايق أنا. لك بعدين شلون أنت بتقول لأبوك إنه عنا لحمة بالفريزر ونحن ما عنا شيء؟ لك عم بدك يعني اتركه ينزل يشتري لحمة، هو قاعد ببيتي ولك أنا هادي هدهد. أنا قلت لحالي دغري بسناول هاللحمة بسيبها لحمة خروف فتي وبرجع. دخيلك ببوس إيدك ما تتركني وتروح هلا، خليك مع عمك قاعد. أنا هلا بطلب اللحمة من عند اللحام بجيب لي إياها لهون. إيه ماشي. ايه. بس انت فردي وشك وطلعي قعدي معنا. روح انت وانا بعدين بلحقك، لسه بدي احكي مع اهلي واعتذر منهم، ولسه بدي احكي مع اللحام مشان يبعث لي اللحمه، ولسه بدي ارتب الصالون برا مشان يفوتوا يقعدوا جوا، وبعدين بلحقك. يسلم لي الرايق انا. فرديها لك فرديها. فردتها فردتها فردتها. يا رب دخيلك تصبرني، يا رب دخيلك تحفظ لي لساني مشان ما اغلط معها بشي كلمه يا رب. اهلين يا روح ماما. ايه تقبريني مو مشكلة، انتي روحي خلصي شغلك بالمعمل وخلي جوزك وبنتك يجوا يتغدوا عنا، وانتي امتى ما خلصتي شغل واجيتي بسخلك. ليش؟ ايه على راحتكم تقبريني. طيب طيب بخلي الملوخية لبكرة. لا مالي زعلانة. مع السلامة. بيت بنتك اليوم مو جايين على الغدا. قلت لك 1000 مرة اسمه بيت هادي. لك اي مرة انت الثاني هالمرة؟ مرقناها، ليش ما بدهم يجوا؟ هي قالت لي ليش، بس أنا ما اقتنعت بكلامها. ليش شو قالت لك؟ تفضل عمو. شكرا عمو. ما قلتي لي كيفه البابا؟ الحمد لله ماشي حاله. تفضلي. امتى رح تعملوا له القسطرة؟ لسه ما قررنا. يا لطيف ما أقواها، ما بدي يعني أعرف موعد القسطرة مشان ما أسأل عن الفاتورة. قال يعني شو بدي أقول، شو بدي أقول؟ أنا عم بفتح امبارح علبة صيغتي، متلقيت هالخاتم كتير كاحت هيك، قلت لحالي مجودة مالي غيرها، هي بتلمعه عند الصايغ يلي لمعت خاتم رفيقتها لليلة عرسها اللي هديتيها إياه. تكرم عينك يا حماتي يا حياتي، انت اعطيني الخاتم اللي معك وانا بلمع لك اياه عند الصايغ تبعي يلي لمعت عنده الخاتم يلي هديته لرفيقتي هديك المرة. تكرم عينك حبيبة قلبي. لا تخبريني، كنتي انت حبيبتي، ما بدي عذبك، منروح سوا لعند الصايغ ومنه بعرف قديش بده ياخذ اجار، بدفعها. شوفي ايوه. يا لطيف ما اقواها، مصرة تتأكد من قصة الخاتم، بس بإذن الله رح يطلع نقبة على فافوش. هلا بالسرقة بتصل بالصايغ وبفهمه شو يقول. ايه لشوف اخرتها معك. قال يعني مفكرة حالها ذكية بعدي وما بدها تاخذني لعند الصايغ. ايه انا بالذكاء بحطها بجيبتي وبقول ما شفت حدا. يا حبيبي صفنوا التنتين ورحت انا بين السفاقين. القى يا هادي القى. البيت اللي على اليمين ان شاء الله يكون هذا هو البيت وما نتبهدل مثل العادة. ايوه ايوه. مرحبا. اهلين وسهلين. هون بيت المديرة العامة ماجدة نظمي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لك يا اخي انا من بكره بدي علق ارمى هالقد قدها مكتوب عليها يا عالم يا هو، هون بيت هادي هدهد مو بيت ماجدة نظمي. عفوا. شو بدك منها؟ عفوا استاذ هادي، يعني هدي، بس انا يمكن معلمي بجوز دالني غلط، قال لي انه بده بيت المديرة العامة ماجدة نظمي، فيك تدلني عليه وين البيت؟ ولي معلمك بأنه فرع بيشتغل معلمك؟ لا عفوا انا معلمي اللحام مختار ابو وائل. يعني ايه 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 فهمت عليك. هدول اللحمات انتم موصينه عليهم ومعهم هالورقه. كمان فاتورة باسمها. خود بتروح بتفهمه لمعلمك ابو بطيخ يعرف يكتب الفاتورة باسم مين، فهمتوا لا؟ فهمت استاذ. خير هادي شو في؟ ما في شيء خانم، تفضلي ادفعي له لهالكر فاتورتك، ادفعيها. هادي. وفي أضرب الأوقات جاءنا عزيز كتابكم. هات هات لقلك اللحمة، ما تأخذنا مشان الله، رح أفوت جيب لك حقها وأجي. إيه خليك لا تروح دقيقة. منيح ما أكلنا قتلي. شو كنتي؟ شو حماتي حياتي؟ شو قلتي له لحتى انطمز وفات على أوضة النوم؟ ها؟ اسأليه له، هو بيقول لك. صحيح مرت عمي، هاي جبت لك كيلو موزات غنم كثير كثير ظريفة، تفضلي على المطبخ خدي راحتك بطبخ الفريكة. لا حبيبتي روحي انت على المطبخ، جهزي طنجرة واسلقي هاللحمات، خليهم يتنهنهوا نهنهة مثل مو منهنه ابني هدهد الصغير. روحي قوام وشي الزفرة لا تنسي، بعود انا ساعتها بقوم بطبخها. حاضر حاضر مرت عمي، على عيني وراسي، اهلا وسهلا فيكم، اهلا وسهلا. شفت انطمزت الثانية. هيك فكرة؟ اسكت سقف الحلق. وليه نسيت الشاب واقف على الباب. لك اخ منك، بس لسه بدك تنسيني حالي لروح اعطيه حق اللحمة. شوف شوف المقوصة شلون قالبة خلقتها وضاربة بوز 3 4 شبار، كأنه مو مبسوطة بجيتنا. يخرب بيت قلبها، أنا الحق علي اللي نتعت الفريكات وإجيت عملت لهم واجب. قال يعني هلا لو سمعتي مني وبعت يوم مع ابنك ما كان أحسن لي؟ ما حدا أخذ رأيك، سكوت. مزبوط. ها. ايه وبعدين بدك تضلك قاعد هون وتارك أهلك برا؟ هلا بس تروق وتهدى أعصابي بطلع. وأنا مين بده يهدي لي أعصابي؟ لا وشو بدها تضل مبلطلة بعد الغداء، يعني للعصريات ما راح تروح من عندي. شو المصيبة هي؟ حطيت المصاري أنا. يعطيك العافية. أهلا وسهلا مدام ماجدة. كيفك، شو أخبارك؟ حماتي ورجي الخاتم. شو أعمل لك فيه؟ بدك تبيعيه ولا لمع لك إياه مثل الخاتم اللي لمعته للمدام ماجدة؟